والله محمود جديات، ليش عود يظل يقمزون اذا نزل لهم message؟ طبعا مو سعر اربع ورقات، شلون ما يقمزون؟ والله. صدق اربع ورقات؟ والله يعني تخيل اربع ورقات يجنك وانت قاعد فاتح live، يعني شغل مال 3 اسابيع والله. ما نريد نسعد احنا، يكفي هاي الناس الحلوة قدامنا. الناس الطيبة الخير. والله يا خال احنا ما جايين على مود الاكل، جايين نشوفك. والله. يقول لك واحد ليش ما يتزوج؟ هاك تفضل. والله هاي الوناسه الصبح. والله ايش بيكم؟ احنا ما جايين على مود شنو؟ احنا ما جايين على مود الاكل، جايين نشوفكم خالي. يعني ما جايين على مود الاسد، جايين نشوفهم بس. ايه. ايه. متابعين دولة. إيه، بعد روح محمد قاسم. حبيب قلب الغالي، منورنا يا وردة. حبيبي حبيبي ابو الهود، منورنا حبيبي. ابو شكرية. بعد روحه. ابو شكرية. خادم انا ابو الهود. ابو شكرية محتاج انك فد ورقتين ثلاث. بعد روحي، من هاي العين لهاي العين. شده ما تردين؟ ها؟ شده؟ لا يا معود، لا تنفخ لهالدرجة. والله ايش بيه الشدة مالك رفس. ها ايه، لا لا، ما شو يسمونها هاي؟ تجي بالخضرة هاي الطيبة؟ البربرية ما ادري شو اسمها. فجل؟ لا يا فجل حبوي. اخوان شو اسمها هاي تجي هيك انا تصير مثل الورقة الدائرية، نسيتها. خاف اللبة مال خس. لا كاج لا ولا ريحان. معناه جرجير، جرجير، لا خبي يا جرجير. ريحان يقول. لا لا، هاي الدائرية هيك اها تجي طيبة طيبة. بربير. إيه تقريبا بربير، ما ادري بربيرة، ما ادري شو اسمه. والله فجل خضر براسك ان شاء الله الفجل. جت. يحتاج لنا مرشفين. ما عندك مو؟ لا نسيت عاد منية لو مرشفين. شو يصحوا لهم؟ شنو يا ولد؟ لا تضحكين. شو اسمهم؟ مشرفين لو مرشفين. يحتاج لنا مرشفين. هذا تحششين عليك. والله تحششين عليك. حبايب شو اسمه مرشفين؟ مشرفين، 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 العفو، يحتاج لنا مشرفين حبايب. يلا حبايب تصبحون على خير، احنا نعسنا، اسفين على الازعاج واسفين على المشرفين، صارت بوجهكم المشربين. المشرفين. اسفين حبايب. يلا تصبحون على خير، bye bye. بوسات يا المشرفين، المشربين. هدى لا تضحكين. هدى عيب العالم تضحكين. يا رحنا فيها. ابوي صعدنا ترند باي مال المشربين والمجربين. دخيل علي يا. ولا ذكر، انا ما ادري انت ذكرتني. انت غير تقول لي انت ليش تضحكين نبهت العالم؟ اسف حبايب بالغلط مال المشربين. يا علي دخيلك يمه، روحك بخير يا رب. مرشفين. لا والله هذا صدق بس ينراد. ينراد مشرفين. ما اقول حبايب، قولوا انتم بالتعليق، خليها تسمع اشوف شنو غير صعبه، تجي ما تجي حد. حبايب نريد مرشفين. لا هذا مشرفين، ايه مشرفين حبايب، قولوا لهم مشرفين، محتاجين مشرفين. انا اكو كلمات ترى ما تيجي عندي مرات. يا حبيبي لا ادري بك والله. والله هسه شلون هاي هاي من مرشفين؟ كنت صغير اقعد الصبح اقول بيبي تسوي لي GMR وال GMR. والله قل لي شنو GMR؟ يعني GMR. هاي تدري من ينتبه علي مرات بالكلمات؟ سامي، سامي مفحطني، حسرة احكي له حكايه. اي سامي قاعد لك بالمرصاد. اي والله. اكو هذا الفريق البارميورور، شو يسموه حبايب؟ بارمريورور، ما تجي عندي، هاي ما تجي عندي. ريورو وي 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 وي. فالبارحه بال story جاي العب طوبه، قلت لهم يا عراقيين انا مظلوم. زين، وعندكم هذا حسن هم مظلوم، موجود على انستغرام. وهذا حسن جاي من المانيا ويلعب ويا باربرورو باربيورم، ويا ما تجي عندي انا ما، بس اللي يعرفها بالتعليقات خليه يقولها، شو اسمها؟ بارميورور وما الفريقات؟ باير ميونخ. باير ميونخ، اي باير ميونخ، اي انا اسميه بارميورور. بالتعليقات امسح اكثر وما نشرت ونسيت، اخر شيء بالتعليقات بالخاص لقيت انه انا ساحق براري. والله اكو كلمات ما تجي عندي صعب. شلون هاي مالتك شو اسمها؟ ياي. هاي مرة بالسيارة صورناها قلتي لي مال ياي. ما ادري، قلتي لي قول، راح اقول لك جملة وقولها وراك. مال قدع قام قدع قعد. اي هاي مال قدع قعد قعد قام. هاي ما تجي امي، ما تجي عندي. باعوا، قلت له شو تسوي؟ قلت له قول 5 مرات جملة، قدع قام قدع قعد، 5 مرات على السابع. احكيها بالله. اي هاي مال قعد قدع قام قعد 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 قام. ما ادري شلون. قعد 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 قعد. والله ما هو شنو يعني، لا تحشين والله صدق تحكين. حبيبي قدع قام قدع قعد على السريع. قدع قام قدع قعد قدع قام قدع قعد. يلا اتحداكم تقولوها والله بينكم وبين نفسكم. على الانستغرام اتحداك. لا هنا هسه بينك وبين نفسك قول قدع قام قدع هو. امشي الفكرة. والله امشي الفكرة. امشي الفكرة اخوان. اخوان. وده وين شوان مرفوع لي فوق وانت نازله لي. غرقتي؟ والله اتحداكم تقولوه. قدع قام ما حد قعد. ما حد قام ما حد قعد. صعبة. لا قدع قام قدع قعد قدع قام قدع قعد. بشرفكم قولوا صعبة ولا سهلة؟ قدع قام بينك وبين نفسك قول قدع قام قدع قعد قعد قعد. هي هاي قولي. قام يرمي الصخمس. خلصن الطلقات قوليها. حبيبي قدع قام قدع قعد. ها شوفك كلها تقول صعبة، عبالي بس انا ما تجي عندي. قدع قام قدع قعد كلها تقول صعبة والله. او قدع قام قدع قعد قدع قعد. هاي شوفك كلها تقول صعبة. سهلة سهلة ما تضبط، لا تضبط والله، بس ركزوا بيها، خلوا بالكم ما هي الكلمة. قوليها قوليها. قدع قام قدع قعد. قدع قام قدع قعد قعد قدع قام قدع قعد قدع قام قدع قعد قدع قام قدع قعد. تخرط ولا تجي. ولد ولد ملحة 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 يا معود لا تموت، وين نروح؟ اختنقت وين؟ يا حبايب قولوا قدع قام قدع قعد. صعبة والله صعبة. تقول. صارت عركة بعلقي وين انا؟ حتى طلقات خلصن قد ما رميت طق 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 خلصن الطلقات. هاي مرة مين والله جاي نلعب حاسبات، فصار رمي يم منطقتنا كلش قوي، فاجا واحد دفر الباب وطبنا، احنا قلنا طبونا خلاص. قال محمود، قلت له ها، قال هنا صار طط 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 طلق، قلت له انت خلصتهن علينا بعد ايش؟ والله العظيم طط طط طلق، وين طلق غير خلصتهن بوجينا. رمانا وراح. يلا دخلنا بعد الساعة 3:15. يلا خلينا نروح اخوان. يلا حبايب تصبحون على خير، bye bye. نلتقيكم في بث اخر باكر ان شاء على الله. الانستغرام يشوفونا والله. ودخلوا على الانستغرام. مال هدى خلي يدخلون على دخلوا على حسابه ويدخلوا على حسابي وشوفوا شكو ماكو، دخلوا على الانستغرام تلقون هناك يوميات. واذا لقيتوا الانستغرام مال قدع قام قدع قعد صوروها شو اسمه، سجلوها فويزات ودزوها، واللي يضبطها اذا راح يصيده ب5 اثير لو اسيا ب5 لو ب10. حماس. ب5 لو ب10. ذاك يوم وزعت عليها جوائز ليش كلها يعرفوها. راح هجمت بيتي خلصنا راتب ماكو بعد. ها ابو ال10 كلها صيح ابو ال10. روحوا كلكم على الانستغرام. لا باعوا لا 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 اسمعوا. راح ننزل مسابقة، حكي حلو، اسمعوا حبايب وصوروا هذا ال live. راح ننزل مسابقة، هاي المسابقة نعطيكم جملة ترتبوها، إذا رتبتوها شكو شخص يرتبها معزوم عزومة خاصة هو وعائلته، واحنا نعزمهم واحنا نكونين حاضرين وياهم. يعني مثلا إذا بنية فازت توصي عائلتها تلقيها محمود وهدى عازميننا اليوم بأرقى مطعم ببغداد، تمام؟ وناخذهم هم وعائلتهم، احنا موجودين وياهم، نعزمكم ونقعد قعدة عائلية، تمام؟ واشرف بيكم كلكم وعلى راسي. حتى ذا ولد جيب عائلتك ونعزمك انت وعائلتك واحنا موجودين وياكم انا وهدى، ونتشرف بيكم واهلا وسهلا بكم، نحبكم وايد، تحياتي. صبحون على خير، كلكم روحوا على انستغرام. الى اللقاء اخوان اعزائي عزيزاتي. يفوتكم اللحم والتمن والزلاطه والبيبسي. هذا التعليق مال وجهي موجود مال وجه الخبطات بال bio مال محمود، حساب محمود. هذا التعليق اللي مثبتينه تروحون على حساب محمود تلقون الشرح والاستخدام والفوائد مالتها كلها وين بال story مالته، والحساب بال bio مال حسابه على انستغرام. bye bye، نلتقيكم باكر ان شاء الله.